الجو زوين هنا ياك؟ انا وياك والنورس. ولكن بغاوني انا اكثر منك. واش النورس؟ اييه، ما شفتيش كياكلوا داكشي اللي كنعطيهم انا؟ ماشي بصح، غير حيت سالات ليا الماكلة داكشي علاش حياتي. ماشي بصح. مالك جاتك الغيرة ولا شنو؟ الصراحة كنغير عليك، انا كنغير عليك من كل شيء. ما كاينش شي واحد في الدنيا كيبغي يقدي. صافي ما بقاش عندي حتى انا. ما بقاش، انا غنمشي نجيبو. واخا سير. بغيتيه؟ لا بلاش، ديه معاك. صافي واخا. يلا جيب بزاف. يعني حتى شي حاجة ما زوينة بلا بيك. الله يكمل بخير. شكرا بزاف. مبروك عليكم. شكرا. مبروك. شكرا بزاف. مبروك عليك. شكرا. الحضور ديالنا الاعزاء، كنعاودوا نشكركم على الحضور ديالكم، وما نساوش نشكركم على الهدايا اللي جبتوا للعرسان. ودابا كلشي غادي ينوض يرقص، العرسان والعائلات ديالهم كلشي يجي يرقص. يلا يلا كلشي يجي يرقص، الله يخليكم. يلا سلام. اجا انا، يلا رقصي معانا. يا ربي امتى غادي نشوف هاد النهار حتى انا؟ نخليكم وقيله تهضروا على خاطركم. بركة من التمثيل، الخطة ديالك نجحات. يانيس احترم راسك. بابا حل عينك، راه كيلعب علينا كاملين. يانيس بركة صافي. هذا الراجل حقير وما كيسواش. يانيس بركة. أمال، فين مشى سليم؟ ماما ما كيعجبوش هذا الجو، غادي يكون خرج يضربوا البرد شوية، انا غادي نمشي نشوفو. اشنو مليتي؟ مليت امل. صبر شوية مازال قرب العرس يسالي. غير هضريني عفاك، نتوتر شي شوية، ما قصدتش نقلقك. ماشي مشكل. نعم لاله عايدة. اسي يا حبيبه، حاسه براسي عيانه ما قدراش نتحرك بنتي، وصابر ما كاينش في الدار. واش تقدري تجي عندي دابا عافاك؟ واخا غير كوني هانيه، انا غنجي عندك دابا. واخا شكرا بزاف حبيبه. خاصني نتقبل هذا الوضع، من اليوم غنعيش بوحدي. صافي قررت غنعيش بوحدي، خاصني ضروري نتقبل هذا الوضع. ما يمكنش تردني على قبل هذا الحقيرة بابا، انا اصلا ما خايفش منه. سي مهدي حضر مع ولدك، وإلا زاد فيه راه ما غاديش يعجبو الحال. يا ناس بركة، مادام انت مصر على الطلاق غادي ننفذ الشرط ديال سي صابر، فهمتي؟ انت مطروده يا نيس، خرج عافاك من المستشفى دابا. شكون كيحسب لك راسك انت؟ شكون انت اصلا اللي تجي تطردني من الخدمة ديالي؟ انا راه كافحت في هذا المستشفى، ما غاديش نمشي من هنا، ما تحلمش نمشي من هنا. دخلي. مرحبا اسيه. لاله عايدة، فاش اتصلتي بيا جيت عندك دغيا. سمحي لي صدعتك واخا عندك عطله. عافاك ما تقوليش هاد الهضرة، انا كنحس براسي مرتاحة معاك بزاف. سيري انت ارتاحي دابا. جبت معايا واحد فيلم زوين بزاف غادي نتفرجوا فيه بجوج. واخا بنتي. وجبت لك حتى الدرا. كتعجبني، كنشكرك. حتى انا كتعجبني. غير بدا انتي تفرجي في الفيلم وانا غادي نمشي نصايبها ونجي. واخا. غيكون جاك البرد، يلاه ندخلو. دابا عاد بان لك المستشفى، ياك انت كنتي غير تابع اسيه، دابا عاد ما بغيتيش تخليه. بابا حل عينيك عافاك، هذا راه كيضحك علينا، هذا كما همه السمعة ديال المستشفى، همه الوحيد ينوض بيناتنا الفتنة والمشاكل. هادشي كامل اللي كيقول غير تفاهات، فاش ما لقى ما يقول بدا كيجيب هضره ما كايناش. مسكين، ما كنتش متوقعك حقير حتى لهاد الدرجة. انت هو الحقير. شنو بغيتي منا؟ شنو الهدف ديالك؟ كديري؟ ها؟ شوقي، عرفتي انا في الصراحة ضروني ودنيا بصداع وضرني حتى راسي، وجيت هنا نرتاح شوية من الصداع. هادشي اللي كاين. بصح عندك الحق، راه حتى انا نيت ضرني راسي بزاف. المهم خلينا نمشيو من هنا، ننزلوا لتحت قبل ما يشك فينا شي واحد. يلا نخليك. واخا انا جاية دابا. سمحي لي، كتقلبي على شي واحد؟ عافاك، كنت كنسول على الدكتور يانيس، واش كاين هنا؟ السلام. السلام عليكم. واش كاين شي مشكل؟ في الصراحة انا وقفت لي الطوموبيل. نسيبي ميكانيكي، واش بغيتيني نتصل به؟ لا شكرا، واحد صديق ديالي مشى غير هنا باش يجيب واحد الميكانيكي. صافي واخا، نخليك دابا. السلام عليك. يانيس ما كاينش هنا، علاش بغيتي؟ لا والو، صافي شكرا. الحقير من هنا وسيروا بحالكم، ما باغيش نشوفكم، خرجوا من حياتي، سيروا يلا. راه عند الباب. ماما شكون اللي كاين عند الباب؟ كاين هذاك اللي سميتو مديح باباك. ماشي من حقك تعرض القرارات ديولي، انا شريك في هذا المستشفى، ما تهدرش معايا بهذه الطريقة. يلا خرج علينا من هنا، ما بقيتش باغي نشوف وجهك في هذا المستشفى. يلا خرج درق علينا وجهك دابا. انا ما غاديش من هنا. الا ما بغيتيش غادي نقول للامن يخرجوك. جرب نشوف. شنو وقع هنا؟ شنو كاين ياك لاباس؟ طردت يانيس من المستشفى. ما يمكنش دير هادشي، ما غاديش يمكن لك تاخذ هذا القرار غير بوحدك السي صابر. ما خديتوش بوحدي، السي مديح متفق معايا. انا اللي عندي اكبر حصص في هذا المستشفى وما متفقش معكم في هذا القرار. يانيس غادي يبقى هنا. لالا عايدة، لالا عايدة مالك؟ لالا عايدة مالك، باش كتحسي؟ اجي اجي نعسي هنا. لالا عايدة، لاله عايدة باش كتحسي؟ قولي لي يا ربي شنو ندير. لاله عايدة شكرا بزاف. مبروك. شكرا شكرا بزاف. مبروك. مبروك، شرفتونا. الله يكمل الله يبارك فيك. مبروك حبيبي. شكرا شكرا بزاف. مبروك. الله يبارك فيك. الله يكمل بخير. شكرا شكرا. اختي حنا في الطوموبيل. واخا خويا. سلامه. مبروك حبيبه. شكرا بزاف. مبروك عليكم. ايوا جينا. انا شنو قلتي؟ نشوفك دابا قبل ما يسالي هاد العرس. بركة فؤاد، الفلوس واجدين. ايوا ديك الساعة قوليها من الاول. عندك الزهر بزاف. ها قلت لك بركة. يلا خلينا نمشيو من هنا دغيا. نمشيو. مبروك عليك. شكرا شكرا لكم. مبروك. مبروك حبيبه. شكرا، العقبة ليك. شكرا. لاله نورهان هاكي خذي الكيس ديال العرسان. الله يكرمك. شكرا جنان، عذبناك معنا. ما تقوليش هاد الهضرة اختي. مبروك على امال. العقبة لك ان شاء الله. ان شاء الله. مبروك عليكم. شكرا على الزيارة سي فؤاد. شكرا. مبروك عليك حبيبه امال. مبروك عليكم حبيبه. مبروك عليك. الله يبارك فيك. كلشي مشى، يلا نمشيو حتى حنا. يلا شوقي. يلا. لا لا مالك في هاد الحالة هادي؟ نشوف وحدي. عافاك، لقينا هاد البطاقة طايحة هنا وما عرفناش مولاتها. كنعرفها. صافي انا غنعطيها ليها. شكرا ليك بزاف. يا ربي هادي مالك بنت لاله في ريال. هادي شنو جات كدير هنا؟ مسكينه غادي تكون كتقلب عليها دابا. انا خصني نتصل بها باش نقولها ليها. الرقم الذي تطلبونه مغلق حاليا، المرجو الاتصال لاحقا. يا ربي ما خدامش. صافي حتى الغدا ونتصل بها تجي تاخذها. نخبيها ليها دابا. باغي نحافظ على هذا المستشفى، ولكن على ما كيبان لي انت ما همكش هادشي، او اصلا ما فهمتش علاش كتدافع على واحد باغي يطلق بنتك. ما فهمتش علاش. هذه امور عائلية وخاصة وما عندكش حق تدخل سي صابر. الا كتاثر على المستشفى كتهمني. الا كنتي مصير تخلي يانيس هنا غادي ننهي هاد الشراكة وغادي ننسحب وغادي نمشي نهائيا من هاد البلاصة. دير اللي بغيتيه سي صابر، حتى واحد ما غادي يبزز عليك باش تبقى هنا. عدنان واش عارف راسك شنو كتقول؟ واش عارف قيمة هاد الهضرة؟ عارف مزيان شنو كنقول السي مديح. حتى اليوم عمري ما دخلت بينك وبين يانيس، ولكن انت بالغتي وبالغتي بزاف. باغي تخلى على ولدك على قبل الفلوس. يانيس راه ولدك ما كيستاهلش هادشي. عدنان انا راني كنحاول نحافظ على السمعة ديالنا. يانيس باغي يطلق بنتك سلمى، نسيتي؟ وانت جاي دابا باش تدافع على يانيس. ما كندافع على حتى واحد، انا راني كنقول غير كلمة ديال الحق. ما نقدرش نطرد يانيس حيت باغي يطلق بنتي. هو في الحقيقة هادشي مقلقني، ولكن سلمى كتستحق هادشي مشحال هادي، ويانيس غادي يبقى هنا. وصافي سدينا هذا الموضوع. دكتور، المريضة اللي في الغرفة 113 الضغط ديالها نزل، تقدر تشوفها؟ واخا انا جاي. السي عدنان قال كاع داكشي اللي كان خاصو يتقال، ودابا انا خاصني نرجع لخدمتي. سمعتي يا سي صابر؟ لاله عايدة تبني عافاك. لاله عايدة تبني عافاك. تهدني لاله. لاله عايدة غادي نطلب الاسعاف دابا. الو حنا في منطقة اوتات برقم 2، بغينا سيارة اسعاف دابا دغيا. لاله عايدة صافي صافي، حاولي تهدني عافاك لاله. شوفي فيا لاله عايدة. Bir rüzgar geçti yüreğimden.